بلا ما ننساو هذا تاع الصاري تاع 1350 ام خلاص، وزدنا جبنا منهم. نروحوا لحاجة اثقل، حاجة اثقل، حاجة اثقل، حاجة اللي يحب حاجة طاب. هذا كافتون في الثقيل في الحر، هاكم تشوفوا فيه. هذا حاجة طاب، شوفوا الخدمة تاعو ما يطير ما يتنحى، الحجر تاعو ما يتنحى ما يطير. شوفوا من اللورا، شوفوا من اللورا كيف مخدوم. شوف هذا كنا حاطينه 5,700,000. مشتركات روزة لازم سعر مخصص ليهم، رانا حطيناه 5,200,000 prix fixe. هاكم تشوفوا فيه، راهي السلعة ناقصة، راهي حاجة ما راهي تلحق من المروك. اللي تغتنم الفرصة تغتنم الفرصة هاد الايامات، السلعة اللي راهي باقية عند المحلات برك. وقتها درك يحلوا المطارات، وقتها نبداو نرجعوا نسلعوا. شوفوا هذا ما شاء الله، هذا 5,300,000. شوفوا الخدمة تاعو، شوفوا الأحجار تاعو، شوفوا الخدمة تنفضي ما يطيح ما والو. جبنا des caftans أقل من هذو بعناهم 5,300,000، 5,200,000، 4,200,000. كاين تاع الصاري، جبت بزاف les modèles، وكاين اللي قضاو عليا وهم شافوهم. بصح الخدمة هذه تتفرق، كل واحد والحرج تاعو. وشراو هاد السلعة كيما هذا هاز قريب 7 كيلو حجر. شوفوا الخدمة تاعو، شوف كي تلبسيه حاجة تقعد سنين. هي هذا الصاري تاع، شوف الخدمة راكم تشوفوا تاع تسطيره تاع انا الكراكو. نروحوا لل patron royal. patron royal راهم داير حاله في الصفحات، راهم يصدروا به العرايس. جاي patron دخلاني، وتجي la veste يقدر يلبسوه deux pièces، وعنده la traîne، علاه يسموه patron royal. شوفوا la traîne تاعو راهي فايته 4 مترات خدمة. شوفوا الخدمة، شوفوا كيف مخدوم، شوفوا la veste واش مشارجيه، طرزه طرز، شعره حره. هذا top. ما يحبش اكسسوارات بزاف. وهذو les robes اللي رانا نخدمو فيهم. هذا موديل اللي منعته لكمش من قبل، هذا هايل داير 1,080,000 هذا، وفيه الالوان عندنا بالفتله bateau، وهذا ثاني في ال beige cristal. هذو عندنا بهم كثرة ان شاء الله، وزدنا كوموندينا وبربي ان شاء الله تلحقنا السلعة. المهم هذه فكرة على تصدير عروس 2020 عند عروس الهضاب، وان شاء الله نزيدو انايا واش تطلبوا، ماذا بينا نلقاو السلعة نجيبو، ما نبخلوكمش. ماذا بينا كل عروس تدي واش بغات، تلبس واش بغات، وربي يفرجها على جميع المسلمين ان شاء الله، ويرفع عنا هذا الوباء ونفرحوا بعرايسنا وان شاء الله ما بقى غير الخير. والله صبر برك، قضية صبر، واي عروس حتلبس وتصور وتفرح ويبقى العام هذا كما قلت لكم المرة اللي فاتت نبقاو غير نشفاو عليه، عام الكورونا. ان شاء الله يا ربي، وربي يرحم ويصبر اهالي الناس اللي تضروا وقاسهم هذا الوباء، وهذا ابتلاء من عند الله، ربي يصبرهم ان شاء الله ويرحم امواتهم ان شاء الله. ودوكا نروحو للقنادر. القنادر عندنا هذه تونسي، هذه خير قلت لكم نخدمو فيها les commandes، les couleurs و la taille. فيها ست رشات، la couleur لي بغيتو، la taille. عندنا هذه القناطة ثاني، هذه حاجة مخدومة top top، هذه بالشعرة راكم تشوفوا الحرحر في القطيفة الألمانية. مخدومة من اللورة ثاني، جاية style bateau. هذه دير 3900. عندنا هذه فتلة، هذه فتلة بالمراش، هذه مطلوبة. شوفوا الحرج تاعها، يعني قلت لكم كل واحد واش يخدم. الرشمه هذه تقدروا تلقاوها في محلات اخرين، تقدر تلقاوها في des pages اخرين، ومن بعد يجيو يقولوا لك السعر راهو مختلف، بصح كل واحد كيفاه عمرها. شوف كل واحد كيفاه التعميره اللي عمر بها القندوره. الرشمه عبارة على فتله يخدموها بالماشينه تاع الميكرو، بصح كل واحد نوعية الفتله اللي يخدم بها، حره مش حره، تحول ما تحولش، la charge تاع الحرج، سمعناها يختلفوا الاسعار. نقدروا نجيبوها كيما هكا وهي سواقي، بصح ما يشان ولا مش حاجة مقيمة. ندي قندوره حاجة باهيه ومليحه وخدمه مليحة. ها ما من الحرج تاعها، ها ما يطير، ها راكم تشوفوا فيا انفضي شيتي ما تروح ما تجي. هاي مخدومة من اللور من القدام. ها عندنا قنادر القطعة، اخي قلت لكم السنة راهي الموضة تاع القنادر تاع القطعة. كاين القطعة اللي في الحر راكم تشوفوا، شوفوا القطعة في الحر. قنادر تاع القطعة ثاني يختلفوا الاسعار على واه، كل وحده والقطعه تاعها وكل وحده والخدمة تاعها. عندنا هذه في ال bleu، هذه taille شوي صغيرة، taille تاع وحده شوية ضعيفة. شوفوا واش باهيه من تحت، شوف هذه دير 2 ملايين. راني نعطيكم اسعار spécial روزا، او من اسعار اكل كانوا اكثر من هكا. كي نخدموا فيديو لروزا المشتركات روزا لازم نمدوا لها سعر. هذه ما مظهرها مخدومة، شوفوا كيفاه. عندنا هذا style تونسي بالفتله، le haut و jupe poisson. هاي خدوم اللورا، ها هم اللورا. هذا يدير 2 ملايين و100. عندنا القنادر تاع القطع الخفاف اللي يحبوا ليدها مع رايس، كل وحده وذوقها. راكم تشوفوا فيهم بالالوان، رانا مدايرين فيهم promotion. انا كونوا متهنيين. انا كي الورشات ينقصوا لي في السعر نقص، ماذا بيا نربح les clients، ماذا بيا الناس الكل تلبس، وماذا بيا. شوفوا الخدمة تاعها، شوفوا الخدمة تاعها même اللورا مخدومة. شوفوا الرشه هذه بقدها، تخيلوا بقدها. هذه على بالي بلي كل تجيو تجريو. شوفوا في ال gris واش باهيه. شوفوا في القطعة، شوفوا الرشه كيفاه جاية مخدومة، شوفوا كيفاه معوجة. مع الضفاره تاعها، نفس الخدمة لي من القدام للورا. شوفوا ال blanc هادو، تخيلوا 1650، 1650. راكم ما تلقاوش السعر هذا، راهم حبيت برك. قطعه متقونه، شوفوا الخدمة، قندوره ب les manches، manches corbeille عندنا. شوفوا هذه ثاني top، هذه مفصلة شوية كلي slip poisson. شوفوا الضفيره تاعها واش مجاري، شوفوا هذيك الخدمة، شوفوا ذاك الاتقان تاع القطعة كيفاه مقصوصة وكيفاه ملاصقه، مش حاجة سواقي، حاجة مفينيه. هذه زايدة عليهم شوية، 1750. كيما الظهر كيما الامام كيما من اللورا، مش غير من القدام. نروحو للقفاطن. شوفوا هذوك القفاطن، عندي واحد القفاطن ليكم اللي راهم يحوسوا على الاسعار المناسبة، زوج في القاطع. شوفوا الالوان اللي فيه، شوفوا بالبغونز، شوفوا في ال bleu، شوفوا بالبوردو، هاي شوفوا ذوك الالوان، شوفوا كيف مفصل. هيا قولوا لي هذا بقداه السعر تاعو، ما تصدقوش اللي راهم يحوسوا، اللي راهم يعيطوا لي يقولوا لي كش ما عندك قفاطن سعر مناسب، راني لبيت الطلب. شوفوا من تحت، شوفوا كيف مخدوم، شوفوا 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 كيف مطروزين. عندنا ال bleu، عندنا ال crevette، ال bordeaux. شوفوا ال bleu roi تاعو، شوفوا ال bleu roi تاعو، كاين في الاخضر. شوفوا هذاك الطرزه مشارجيه. شوفوا ال turquoise، هاهم ملبوس هنايا ال turquoise. هاي قولوا لي هذا بقداه، قولوا لي، قولوا لي سعر spécial مشتركة روزة 1350، 1350، زوج فلقات. وين تلقاو قفطان هاك بالحزامة برونز. شوفوا الخدمة 1350. ها évasé cloche، خفيف ظريف، les dames، العرايس، لاي وحده، الوحدة ما تحبش ثقيل، اي وحده قد السعر اللي تحوس عليه. نروحوا لشويه ثقيل. هذا راني خدمناه المرة اللي فاتت وخلصوا les couleurs تاعو، راهم طالبينه بالبزاف. لبينا الرغبة وهنا جبناه لكم منه.